اهلا وسهلا الوالده، لاباس عليك؟ وتحية للمتتبعين ديالنا، واخا غبرنا عليهم بزاف الوالدة، خلاص ياك يسمحوا لنا هادشي اللي كاين، وعطيهم شي تحية. السلام عليكم المشاهدين، النخمه تاعنا ملاباس، نتمنى تيري لاباس ان شاء الله، خفيفة الله تغبر غيفون ورغيفوني تغبر خير ان شاء الله. ان شاء الله. ايوا غا شوية نضرب شوية الوالدين عيان شوية، داكشي اللي كان، وبالحكم حتى الوالدة كانت عيانه شوية، كان ضاربها الرواح مرتاح شوية. ايوا ورثي زير ان شاء الله. والله الا صراحة المتتبعين شي ايام تقريبا شي 4 ايام ولا ما نطش من الفراش مع السخانه والكحه. ايوا هي الوالدة ولات بخير وعلى خير ياك. ايوا نتمنى وقولوا لنا المتتبعين عاوتاني التفوقيصه، ها البنطوفه الجديدة، ها ياك الوالدة. هذا اللي نخلي فاطمة نسن ان شاء الله. والله الا توحشوك الوالدة. حاجة دي السن الشهر. ايوا سامحنا خو غبرة غير في سنية ان شاء الله يا ربي. والله الا كلشي كيسول فيك، كاع الناس اللي كندوي معاهم في الواتساب وكيتواصلوا معايا كلشي كيقول لك اش هاد الغبرة مالكم، كنقول لهم اودي غير الظروف وصافي. كيف نسلم كل انسان تنيا تجربي ذا سنية تجربي راه وانسان. امين يا ربي الوالدة. انا دايرين قرمان ان شاء الله كل شيء ان شاء الله يا ربي، وخليك لينا حتى انت بصحتك وتكونوا بخير وعلى خير، وهذا هو الفضل. وان شاء الله. وشنو موجده لنا بعدا الوالدة؟ وامي داس الدرعه سكراغ شويني خبالك باقي ثباين اييه غادي خشان بورماش واخا ورسنعتي ورسنعيت خير المشاهدين. الوالدة بغات دير رفيسه بالحلبه، ومع بالحكم انه نيت كان ضربها البرد والرواح، وقالت راه ندير الدواء العشوب الحلبة الفريكو شوية المرصات شوية هي كاع العشوب. لا لا تيسين المشاهدين نخ داكشي اللي كاين خلاص الوالدة. شاورشتي هي خاينا دادي السنة الشركوش هذا نين كلشي ان شاء الله يا ربي. ودابا ندخلوا الوالدة راه عجنات الملوي، راه خلات العجينة كترتاح، وباش تبدا ان شاء الله يا ربي ونشاركوا معكم حاجة بحاجة ان شاء الله يا ربي، وخليكم معنا حتى الاخر الفيديو ان شاء الله يا ربي. امضر الوالدة، فين وصلتي؟ وصلت الحادكه ديالنا. هي الوالدة مع الملوي، ها هي امكم فاطمة. طيبتي شي حاجة بعدا ياك؟ ايه هذا ملوي. شتك فردتي شي حاجة تما؟ بلا force بلا والو. بلا force بلا والو. قول غير الطحين ديال الدار النيت. اييه وبدات فرتتو شوية بشوية. ايوا باش تكمل الرفيسه ديالنا. اييه ماشي ال force، ماشي راه باين خلاص بلي ماشي force، غير الطحين ديال الدار. تبارك الله على الحديقة ديالنا، ما عندنا ما نسالوك. شوميشه ياك؟ ياك الله يعطيك الصحة. وقول لي بعدا اش كدير بهاد الزيت الرومية، الزيت البلدية؟ الزيت البلدية لا تشم خرجه وغرم. ايوا ورينا. انتم المتتبعين باش تعرفوا الرومية علاش والبلديه علاش. قلت كديري شوية ديال البلدية لداخل. ايوا هذه خصها الزبدة. اييه كتعجبي زيت البلدية. قالت لكم الوالدة اللي بغى يدير الزبدة كيديرها، واللي بغى يدير الزيت البلدية كيديرها من الداخل وكتولي تسد عليها. والرومية هي غير كتغرفي عليها وصافي. هذيك تغرفها غرام وصافي. هكاك. تبارك الله على الحدكه، ما عندنا ما نسالو لك. الحداقه الحداقه. ايوا شوفوا نتمنى يعجب المشاهدين ان شاء الله يا ربي. والله الا تا هما راه توحشوك الوالدة. ايوا المهم وكما كتسمعوا المتتبعين، اييه وكما كتسمعوا راه الكوكوط راه كتصفر على الحلبة. وان شاء الله يا ربي مازال غنشاركوا معكم منين تسالي الوالدة الطياب ديال الملوي وغتفرت الملوي ديالها ان شاء الله يا ربي، وديك الساعة غنقادوه في الزلافه. وها هي ديال الاكلة ديالنا واجدة ان شاء الله، ونشاركوها مع المتتبعين ديالنا ان شاء الله يا ربي. يا الوالدة اوكي مشي دابا معنا المتتبعين ديالنا. الوالدة فين وصلتي؟ هذيك هي الملويه الاخرى. ها ها هي دي. شكون اللي فرست داك الشيء كامل؟ ها واش كاع صراحة انا اللي فرتت ليها شوية، عاونتها شوية، هي كانت كطيب خلاص وانا كنت كنفرت شوية. ايوا ضروري نعاونوا الوالدة شوية ياك، داكشي اللي كيخلص الوالدة. واخا تزرت ولا عمل لا قلت لكم الوالدة. قطعتو شوية غليظ. لا هو هذاك. انتم المتتبعين شنو بان لكم؟ هو هذاك ديال الرفيسه ندروس ياك. بارك. حنا بينا اربعة د الناس ولا ياك؟ اربعة، اربعة د الناس ان شاء الله ربي، وهذا الشيء كافينا ياك. صافي بلا الكموسه بلا والو، العشوب طبيعية. كلشي bio. اي والله يعطيك الصحة الوالدة. اييه ايوا والله نتمنى يعجب المشاهدين ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. الوي هو دا واجد، والبلول فينا هما الوالدة. اييه هما دعنا في الكوكوت. ايوا فتحي نشوفوا هاد الحلبة ديالك. ها انتم المتتبعين، ها هي الحلبة الدغميره. اييه هي دا تحط اللحم هو الاول ياك الوالدة؟ اللحم هو الاول. الله يعطيك الصحة. مع ان ما نسالوك الشميشه ديالنا، الشميشه ديال امغاس ياك. بس المهم مشى الحاج كيديرو ياك. ايوا بركة بعدا. لا اي حاجة جات من يديك الوالدة سمن وعسل. تبارك الله عليك. ها انتم الحلبة الخميره، ودابا غتسقيها غير شوية بشوية. ها هو الدواء ديال البرد، الدواء وصمير. وريرا زين خيتو. لا ما بغاش يمشي والله، سكن معنا في الدار الوالدة ياك. وييه انا نزعكو عليه بالحلبه. هي داكشي اللي كاين. العشوب صراحة زوينين، ولكن حتى بنادم ما يكثرش منهم. هما زوينين ولكن بنادم عرفتي الا كثر منهم. كاين الناس اللي عندهم la tension، كاين اللي عندهم كوليسترول. بصح ايوا ولا بد tension ديما نشمش داري غيطلع ال tension، حنا نحصلو عاوتاني، حنا نحصلو. تبارك الله عليك الوالدة، معنا ما نسالوك. كيما شفتوا المتتبعين هو الطبق، والمتتبعين غيقولوا لك في التعليق الوالد واش الطبق زوين ولا والو. واخا ماشي شي الحاج ولا شي، واخا واحد الحاجة هي اللي ما درناش الوالدة صراحة. normalement الرفيسه خص تكون دجاجه بلديه. نعاودو ان شاء الله. ان شاء الله دابا نعاودوها. غير ما فينا ليش جري عليها. غنشدوها بالليل هاد المرة، غنشدوها بالليل، نشدو الدجاجة بالليل ونديروها كيما شفتوا هنايا. درنا غير الدجاج الاخر ديال الرومي، وغيخصنا صراحة تكون كان البلدي كون طلع مزيان صراحة. وصراحة الطبق زوين والله يعطيك الصحة الوالدة. وراه عليها شي جيم. تبارك الله على الوالدة. ودابا وقع لنا غنقول المتتبعين مع السلامة حتى الفيديو الجاي ان شاء الله يا ربي، ومع امي فاطمة جديدة ومع شي طبق جديد ان شاء الله يا ربي. وشي دعوه الاخرى الوالدة المتتبعين. ايوا تديرين كرمان ان شاء الله مي ربي الغي في سنيستر يستر خمك انا نسلم. ايوا هذا هو ان شاء الله يا ربي، وما نبقاوش نغبروا هاد المرة ياك. لا سلام المتتبعين حتى الفيديو الجاي ان شاء الله يا ربي. يلا بسلامه الوالدة. يلا بسلامه.